السلام عليكم، معكم حمزة في ليتس بلاي ماينكرافت بوكت اديشن الحلقة الأولى. أليكس. أوكي. أذهب سيتينجز وأصلح الكاميرا. أوكي، نفعل هكذا. سأكتشف القرية، ربما فيها أشياء. نستكشف كل المنازل. هذا المنزل ماذا فيه؟ بعض الأثاث. كرافتينج تيبل سأخذه. هذا فيه فرن، أكيد فيه تشيست، أكيد. أوكي، نفتح التشيست. أوه ماي جاد، أوه ماي جاد. خمسة أوبسيديون وبنطال ايرون. هاها. اوكي. ماذا اللافا؟ ما هذا اللافا؟ اظن انه لاق باللعبة. سنضع مكانه، نضع فوقه بلوكة حتى ينتهي. اوكي فيه لافا هذا المكان. حسنا سأقطع خشب. اوكي، وصل قطع الخشب لأصنع أدوات وكرافتينج تيبل وكل الأشياء المهمة. حسنا، هل بجانبي وكنت أظن مستر شيب. حسنا، ليس هناك شيء هنا. هدفي الآن يعني للأمان أجمع 3 صوف. هناك مستر شيب، سأذهب إليه. هناك كرافتينج تيبل في هذا المنزل. بسرعة قبل أن يختفي أو يذهب ذلك الخروف. هذا الجولدن أبل المطورة وجولدن أبل العادية. انظر، السرير يحتاج 3 صوف و3 خشب. اوكي، نصنع سيف ونصنع اكس ونصنع ستيكس ونصنع بيكاكس ونصنع شفل ونصنع سيف آخر، ثم ندافع على أنفسنا وننطلق لذلك الخروف. أين ذهب؟ كنت أرى خروف. بسم الله، أين ذهب؟ اختفى. ذلك هو. أنا آت يا مستر شيب. مستر شيب، تهرب أنت؟ تهرب. تعال. اوكي، تعال. ناخذ الصوف، أهم شيء. أوه، بومكنز. سأذبح دجاجة. حسنا، نرجع إلى موطننا. ليس موطننا، نقول ذلك هكذا. اوكي. اوه، قل لي. تعال. انت تعال. احول. اوكي. او بقرة. 3 صوف لدينا. حسنا، أنا سأختار بيت. سأستغل بيت الآن. ها أضحك. أوكي، سأخذ الكتب. يعني عندما أجمع دايموند وأوبسيديون والأشياء هذا في نهاية السلسلة، أستطيع
صناعة تطوير إلا التطوير يعني مهمة. يعني إذا نحتاج الكتب، الكرافتينج تيبل، الأساس، أساس ماينكرافت كلها. اوكي، الآن ضبطنا وضعنا. هل أسكن في هذا البيت؟ لا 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 لا. اوكي، آسف البطارية. اوكي، الآن التحكم صعب. هو هكذا الدائرة أسهل. أخذ سيفي. أنا سأسكن في بيت صغير يعني، ثم أكبره يعني تحت الأرض. سيكون شيء جميل جدا. الأرضية دائما ديرت في هذا البيت. حسنا سنختار هذا البيت. أوكي، هذا البيت يبدو أنه خرافي. حسنا، سأختار هذا البيت. كي سأصنع له باب يعني وضبط له أموره. سأقطع خشب. أحتاج خشب الآن. اوكي، 4 لحوم. لا أستطيع الجري الآن. بسم الله، سيبدأ الرعب من الآن. نقطع أكثر عدد ممكن من الخشب. الفيليجر اللي يستطيعون، اكتبوا لي بالتعليقات يعني، هل الفيليجر لا يستطيعون يعني التسلق يعني تسلق السلم. نسيت الاسم أصلا. أريد وضع الكرافتينج تيبل في مكان. حسنا، كي سأضعها فلهكذا داخل البيت. حسنا، سأضعها في الباب مؤقتا. واحد فقط، أو سأحلل الباقي. نسيت أصنع سرير مهم جدا جدا جدا، وأبواب فقط. أفعل آسف مستر فيليجر. اوكي، هي كرافتينج تيبل سينكسر. شو اللي يفسد لي فيليجر الوضع؟ اوكي، نسيت. لا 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 لا. اوكي، هيك سيأتي الليل بسرعة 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 بسرعة. دائما أضع الباب خطأ. نضع هكذا. اوكي، صرنا بأمان. الآن أخذ سريري أنام. لحظة، سأقول لكم لماذا اخترت هذا البيت. لهذا الشيء. اوكي، أستطيع المراقبة يعني، وحال ما كان لدي بو أو شيء يعني أقتل الوحوش، أو إذا كان هناك لا أستطيع النوم لوجود المونسترز. أخرج للحراسة. أوكي. لا ينفجر علي كريبر. أوكي، أنا سأجوع. سأكل أبل يعني، يبقى اللحم يعني.
نحن مدة طويلة جدا. حسنا، لا مشكلة، بقت لنا واحدة. اوكي، ذلك قروي. من الآن يعني سأكبر البيت تحت الأرض وأفعل أشياء، مخططات يعني جميلة جدا ستعجبكم. يعني اكتبوا لي بالتعليقات من لعب يعني سيد 999. هذا هو للعب يعني ما يستطيع أخذ سيد 999 وسيلعب معي، على شرط يعني يكون إصداره مثل إصداري. يعني لدي كثير ماينكرافت، يعني ماينكرافت 1.2، ماينكرافت 0.14.0، يعني كثير من الإصدارات، كثير من ماينكرافت لدي. من ماينكرافت أذهب إلى ألعب ماينكرافت. لذا لدي كثير من الإصدارات. أوكي، أظن الآن سأرتب وضعي في هذا البيت الصغير. لدينا أول شيء كرافتنج تيبل، أصنع صندوق. سأضع صندوق. لا أستطيع فتحها هكذا، إذا سأقطع. آسف. اوكي. أو لا أستطيع وضع هكذا الصناديق. حسنا، لدي فرنس أطبخ الطعام. أضع فرنس طائر فوق الشيست. حسنا، لدينا الأشياء التي وجدناها يعني في القرية، سنضعها هنا. إذا وجدنا آخر في القرية فقط. ولدينا هذا الصندوق للأشياء التي جمعتها، لا أستطيع فتحه. نسيت الفرن، والله نسيت. إذن سأضع الفرن، سيكون يعني مكان ضيق. آسف. الأشياء التي صنعتها أنا هنا سنضع عشوائي. أوكي، لم يتبقى لنا شيء، والليفل لدينا 1. وسأشرح لكم يعني وضعية الXP. عندما يكون يعني ليس هناك أي رقم، يعني ليس لديك XP تماما. يعني إذا يمتلئ هذا الخط كله بالأصفر، يعني يمتلئ كله، سيرجع فارغ من الأول ويكون هناك رقم يعني من 1. وسأقول لكم شيء، هيروبراين لديه يعني 1000 وهكذا، أكثر من 1000 من XP. لديه كثير XP. حسنا، وهنا وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى أن المقطع أعجبكم. اضغط لايك واشترك وفعل الجرس. مع السلامة.